بصوا بقى، انا من الناس اللي بتحب بصوا البتنجانه النيه دي. بحب اكل بتنجان ني ده قوي، كمان لو مع جبنه بقى، يا لهوي لو مع حته جبنه قديمه يا ولاد. يعني ممكن اغمس البتنجان الرومي ده، اغمسه كده مع حته الجبنه من غير عيش. والله اقعد اقطعه كده واغمسه واكله كده من غير عيش وهو ني كده. بصوا ربنا طعمه تحفه تحفه. ماشي، الناس بقى اللي بتقول لك يا واخو والكلام الفاضي ده ما حدش دعوه بيا. انا بحب اكل بتنجان كده، وانتوا ليه تشاركيني؟ انا بحب اكل كده. تعالوا بقى نكمل وصفتنا. نحط البتنجان يتسلق على النار ونرجع نكمل نقول احنا هنعمل. بصوا بقى دلوقتي ده الخمار ده انا جبته كده، خمار منه فيه كده، يعني منه خمار ومنه جلابيه كده، عشان لما نيجي نصور ايدينا ما تبانش. بصوا بقى البتنجان هنغسله كده كويس قوي، كويس جدا تمام. وعندي الحله اهي، هبتدي ان انا اغسل كده وارص. هغسل البتنجان كده وارصه اهو، عشان هنحطه كده ما بنشيلش دي. البتنجان وهو بيتسلق دي مش بتتشال، دي مش بتتشال اهي، بنسيبها كده معاها تمام لحد ما تديش البتنجان بقى ولا فتحه ولا اي حاجه، عشان ما يبقاش مهري، ما ينهريش منه. فاحنا هنغسل كده كميه البتنجان الحلوه دي. انا هعمل كميه حلوه واحطها في علبه كده بتاعه الثلاجه، في حافظ الثلاجه يعني، في علبه، واحطها بقى في الثلاجه نسحب منها براحتنا، عشان مش كل شويه مش كل شويه هنعمل حاجه عشان خاطر ناكل منها. زي ما انتم شايفين كده اهو، بسم الله ما شاء الله. يعني شويه بتنجان بصوا سرحين سرحين يعني. بصوا والله يعني انا بحب اكل الفول. بصوا اقول لكم على حاجه، اقول لكم على حاجه بسم الله التليفون وقع. بس بقى البتنجان اهو بنسلقه تمام. انا بحط عليه غطا كده عشان يستوي كويس. ماشي اهو. وهنا بقى البتنجان المشوي شويت اهو شويه تمام. النور بقى قطع عندي فقلت الفلاش بتاع التليفون. وادي بشوي بقى بقيه البتنجان. بعد كده بقى هنعمل ده بابا غنوج. وبعد كده هنخلي بقى البتنجان اللي هيتسلق ده بيقعد 10 دقايق بالكتير قوي على النار او ربع ساعه ويكون استوى.